دابا الادارة كبرات وغادي نفتحوا فرع هنا في مراكش باش ينقص عندنا شوية على الاداره. الموظفين غادي نصيفطوهم من عندنا من هنا. لا، المدير كاين وتبارك الله عنده خبره حتى هو. اييه، السي سعيد هو اللي يصلح تماك. ديك الساعة غادي تكون ترقيه وانتقال في نفس الوقت. سي دريس في الجريدة. واخا نعمس، واخا نعمس، شكرا. الو oui، اهلا. امدرا اشنو درتي لها في la réservation ديال لوطيل المدام والدراري؟ بلاتي نشوف. 20 يوم مزيانه. لا، السعيديه مزيانه، رخيصة وحتى الجو فيها مزيان. يلا مع السلامة. واخا سلامه. سي سعيد، السي سعيد. سي دريس، اخبارك العماس؟ كي داير الصحة؟ بخير. عندي لك واحد الخبيرة. يا سيدي سمعني، الله يسمعك الخير. سمعت السيد المدير كيقول جاتك الترقية. ترقيه؟ اول مرة السي دريس تقول خبر زوين في حياتك من نهار تنعرفك، وهذا ديال الترقية. عرفتي شحال هادي وانت نتسناها؟ الحلاوة. ايه موجودة. بسم الله هانا. وعندي لك خبر اخر. ايه قولها مرضي الوالدين تنسمع. جاك انتقال. انتقال؟ اويلي وفين؟ ملي خرجت ورجعت لقيت السيد المدير كيهضر على السعيديه. السعيديه؟ وفين جات هاد السعيديه؟ وقيل على البحر الابيض المتوسط. سي دريس الله يعاونك، لا نسافروا ما نشوفك شي ولا شي حاجة. فين غادي يا سي سعيد؟ غادي عند السيد المدير. لاش؟ نقول ليه عطيني الترقية باش نمشي للسعيديه. يا ويلي سولك وقال لك شكون اللي قالها لك؟ نقول ليه السي دريس الشاوش ديالنا الله يعمرها دار، ما تيخلي عنده حتى شي حاجة مستورة. يا هي انت ناوي تشريها ليا معاه. دابا الخبيرة هي في راسك السي سعيد، وصبر حتى توصلك بشكل رسمي. السي دريس كنت غادي نرونها معاك ياك. بلاتي هاك. اش؟ غادي نعطيك نعم سيدي حلاوة، وحده ليك وحده ليا، ويلاه لشي قهوة. تفضل، فطرتي ولا مازال؟ مازال ما فطرتي. مع هذا الخبر السي دريس. ثلاثة، ايه غير ثلاثة البيضات. ياه كاس واحد ديال سنيدة. لا زيد ديري هي نص كاس، واختي كل مرة كتصاوبيها ديري خمارة. ها ومرة مرة طلع عليها عندك تحرق ليك. وسيري الله يستر عليك، ما تبقايش مقابلة التلفزيون تخليها تحرق. يلا سيري دابا نعاود نتصل بك، الله يعاونك. ولا فريدة كان عليك تجيبيها لهنا وتصاوبي الكيكه هنا وهني راسك تحرق ولا ما تحرق. صباح الخير اسي سعيد. والله اخويا ما كرهت، عرفتي راه كنمشي من هنا مهدوده مساليه ما فياش ما يزيد شي حاجة. الحق مالي انايا، ياك انا غادي من داخل تصاوب الكيكه تصاوب الطنجيه مالي انايا. خويا سعيد ياك شي باس ما كاين، شتك كتهضر غير مع راسك. لا اخويا الا بغيت تقول لي شي حاجة قولها لي في وجهي، ما تبقاش غير كتقمقم. لا لا اختي فريدة ما بغيت نقول لك شيء. لا قولي لي يا فريدة، عمرك مشيتي سافرتي للسعيديه؟ السعيديه؟ واش كتفلى عليا؟ انا راه مراكش عمرني ما فتو. علاه اخويا اللي غارق كريديات، عندك الكريدي ديال الدار، الكريدي الطوموبيل، الكريدي الثلاجة، الكريدي التليفون. صافي صافي الله يكون في العوان. زعما الموظف غير كتجبد معاه الحس الكريتي تيبدا تيسرسر. اخويا الله يكون في عوان الجميع. ولكن لا فريدة المرة اللي بغيتي تصاوبي شي كيكة صاوبي لنا معاك شي وحده هنا. مرحبا اخويا سعيد. مرحبا. ان شاء الله راه غادي نرحلو. صافي لقيتي لنا شي عتبة من مرزقه ياك، ولا شي برطمه في شي حي راقي؟ لا، غادي نخوها هاد مراكش. ويلي غنخليو مراكش؟ آه. سعيد، اش درتي؟ اش بغيت ندير؟ جاتني الترقية. ترقيتي؟ فين غنمشيو؟ غادي نمشيو للسعيديه. سعيد، فين جات السعيديه؟ جات حدا بن قرير. ايوا قريبه. جات من قريبه للسعيديه، راه حدا وجده وتطلع على جبل الطر. جبل الطر؟ من جبل الطر وجبل عرفه يا سيدي يا ربي. عجبك الحال؟ ها؟ عندك من نمشي تقول لي بغيت نشوف امي ونشوف جده. امي. صافي صافي، يلا سير عمري ديالتي. سيدي سعيد، بعث عليا واحد الفكرة. انا تنعرف الافكار ديالك كي دايرين. وغير سمعني، عرفتي اش غادي دير؟ قبل ما تشد الانتقال ديالك في يدك غادي تسافر للسعيديه وتشوف هذيك المدينة كي دايرة. عجباتك تبارك الله، داكشي اللي بغينا. ما عجباتك شاي غادي دير لهم انتقال تعففي. تعسفي. تعفسي. تعسفي. هذاك، وغادي تزوق في النقابة هما يدافعوا عليك. فكرة عندك واعرة. مشي معاك. لاش؟ غير المصاريف بلا معنى، والدراري من اللي غادي نخليهم؟ ها؟ ولا نديهم معنا؟ وخاصنا نعرف فين غادي نمشيو. غير كون يعني ملي غادي نجي من السعيديه غادي نعاود لك كلشي. تعاود لي ما نعاود لك، رجلي على رجليك. اش دار لك الحاجة؟ ايوا دير لها خاطرها وخليها تنوسك، وحنايا غادي نبقاو مع الدراري هنا حتى وكان ترجعوا يا كاميلود. اييه ان شاء الله بحول الله مع خواتي. قول لي، قالوا لي السعيديه فيها البحر ياك ولدي؟ لا، فيها الواد الوليد. ولاش؟ ولاش؟ ايوا ان شاء الله بحول الله مع قوتي نجيو نخيموا عندكم. مرحبا. وقول لي سي ميلود، عندك بعدا الشورت؟ الشورت؟ لا، الشورت. لاش؟ باش تبرز، باش تعوم به. قول لي بعدا واش غادير في الخدمة؟ مال الخدمة، مال الخدمه. ايوا اليوم الاربعاء، غدا الخميس ان شاء الله فتح محرم، الجمعة ما كاينه خدمه، زيد عليهم السبت والحد، ونهار الاثنين غادي يجي لهنا فين بالسلامه، والوليدات غير تهنا عليهم. ساكن الحاج احساس بها هو الحاجات يا خويا. ديني معاك. الاخت مجوجه. وهذا اللي حدايا ما شتيهش؟ سعيد، سعيد، نوض نوض. طب الفطور؟ اش من الفطور؟ وقت ال train قرب يجي. شنو الخينا مالو؟ السي سعيد، كنقدم لك راسي. اش بتقدم لي راسك ولا رجليك؟ والله زيد الساعة اخرى كتعرفني على بشر كيف داير. صافي. عطينا عندكم جوج ديال الاتساع. لا لا، هي قلت انتم مسافرين وانا مسافر، ما فيها باس الا ترافقنا في الطريق. اسيدي ترافق مع مرتك، اش بغيت ترافق معايا؟ كتعرفني اما تيحشموش، ها وجهه صحيح. وياه، نوض نوض، يلا نمشيو بحال نلقاو البلاصة الاولى حدا الشيفور. على بشر كي داير، والله ما بقاو تيحشموا بالله. مخرج فيها عينيه، بقات في الكرافطات. الاخت مزوجه. زين، عطية عطية الفول، عطية. لا سعيد، راني عطيتهم لك يا سعيد. لا لا لا، عندك، راه عطيتهم لك. لا غير قلب مزيان، راني عطيتهم لك. انا قلب جيبي كلهم، الله يهديك. ياك ما يكون ملي كنت ناعس دار شي حد وطيرهم ليا؟ لا، ما طيرهم لك حتى شي حد، انا كنت حاضيه. يلا سيدي، يلا سيدي، طلقنا راه حبس الناس. واخا. تضرنا هاد الوريقات، الله يجزيك بخير. واش الا مشيت عندك السيدي في ال guichet اللي قطع لي الوريقات وجبتو لي كيشهد بيننا وقطعت عنده ندوزو؟ اسيدي انا كنعرف ال ticket، ما عندكش ولا ودرتوهم سير قطع وحدين اخرين. زين، يلا هزي الباليزه ورجع بحالك. كيفاش نرجع بحالي؟ ملي نمشي نهز الجيران كلهم عرفوني انا مسافرة، في الاخر رجع يقلب قلب سعيد جيابك كلشي. وشوف. الله يهديك. بلاتي بلاتي. ها ها. ها هما، قلت لك راه عطيتهم ليك، خذ اخي، شكرا. سير اسيدي، الله يعاونك. شكرا، سير الاخوان، السلام عليكم. سير اسيدي. سعيد، بلاتي بلاتي. نعيط لامي نقول لها على هادشي اللي طرا لنا في الطريق. واش دابا حنا اللي درناها دروكا في هذا السفر خصنا نقولها لامك؟ تطلعي لل train وهضري مع امك ومع جدك ومع كل شيء. نعاود لها على النفوله وعلى ال ticket في الطاقيه. واش زيدي لل train قبل لا يزيد ونوليو راجعين للدار بالمعقول، وعاودي لامك على النفوله وعاودي. زيد علينا ال train، زيد زيد. اجي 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 ندير لك شي تصويره. اجي شدي التكاع ديال ال train هاكا. يلا. يلا. طلع سير. سعيد. فيه البيوتا. فيه البيوتا وفيه حتى الكوزينة ولا piscine في السطح الا بغيت نشري حويجات كلها شي حاجه. واش انت تزيدي قال لك فيه البيوتا؟ ها مرة سعيد، شوف شوف فيه حتى بيوت الناس. والله الا بيوت الناس البركه. الاخ انوض صاحبي، خلينا حتى حنا نعسو شي شويه، نجلسوا. ولا بغيت تجلس غير بوحدك والناس خصها فين تجلس. ما بالك غير هذا ال compartiment تكركب تكركب للقدام، راه باقي الدنيا خاوية تقلب على الصداع. الصداع؟ يا دابا انا اللي ناعس في 4 ديال البلايص، ها داير بحال انت هاد ال train خلى لك الوالد. درك اش بغيتي؟ ما بغيتيش هاد ال train يتحرك ولا تبغي؟ نعس صاحبي نعس نعس وخليه سر سر تما طر الصباح. بنادم كيدير سر سر. يا دابا انا ردوني ما كانا. سعيد يلا يلا نمشيو الركبة حدا هادو راه ناقصه. بنادم الاحترف لا بشر. السلام عليكم. ها واحد جوج بلايص خاويين. هاكي. الله اسمح لينا نقعدوا حداكم. مرحبا. شحال نتوما؟ حنا جوج couple. تفضلي الاخت. الاخت الله يعطيك كثرة الشوف. انا كنقدم لكم راسي، انا سعيد. حتى حنا سعداء. لا بغيت نقول سميتي السعيد وخدام في دار الضريبة وجاني الانتقال للسعيديه. سعيد وغيصيفطو للسعيديه. اما كون كان سميتو رشيد كون صيفطوه للرشيديه. الحمد لله ما سميتكش قاسم، الحمد لله فين كانوا غيصيفطوك. الاخ ما عجبتكش النكتة؟ ها الاخ. ها الاخ هاو. شوف، شتي هاد الترقية شحال هادي وانا تنتسناها، حيت بزاف د الحوايج غادي نبدلهم في حياتي. اجا ودها تبدل. وقيلا غادي يبدل المدى. يا لا يحييك ويوصل يديك رجليك حتى يبدلني سيدي سعيد. هذا راه راجلي وكيبغيني ومريزيرفي ليا في اوطيل 10 ديال النجوم، نجمه كتنطح نجمه. 10 ديال النجوم؟ نجمه كتنطح نجمه. وهذاك راه ماشي الاوطيل، هذاك راه السما بالليل. يا ليل يا عين. شتي؟ الاخ ما تديش على كلامه، كمل كمل. ها الاخ. ها الاخ. ها الاخت غادي نمشي انا للطبيب ديالك وقول لي بدل لك هاد النظر، راه عطاك النظر حولين، الرجال تيبينهم لك عيالات وعيالات تيبينهم لك رجال. باش نشوف هاد الدرهم مالو. الله. الاخ مجوجه. اهلا اهلا. شتي كون عرفت راسي بغيت نتلاقى معاك في هاد الفاكو كون مشيت على رجليا. هاي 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 وزاد حتى بالكارو تتكيف مع راسك هنا في ال train، راه ممنوع الكارو في ال train. اولا ال train راه واقف، وثانيا الباب راه محلول. هاكا اسيدي كتعجبونا بعدا بالغرفات هاد اللونش. سمح لي نقدم لك نفسي. لا ما تقدم لي راسك، سير قدموا لشي من الفران شي شوطو مزيان. الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا خويا البلاصة. تفضل. الله. سعيد، شوف البليزه قداش عنده. باش كنت نشوفها في الفلام تيديروا فيها المكحل. ويلي على المكحل، واش مخليني يطلع كحلة في الترحم؟ وما كنتي شغلك يطلع حتى المدفع شغل هذا. لا كنا كندفع ودا خويا نبدلو الصندوق. ما تنبداش، انا غادي نعس عليه، يهمني بيه حل جبده نتلاح عليه. لا اخ ديال انا ملي كنت صغير كنت نصيد ب ذاك الجانك هذاك ندير فيه. شنو تتصيد؟ الجوش؟ الجوش. الاخ اش فهاد الشي بهاد البليزه؟ هذه آلة ديال الموسيقى ديالي. ولا كاينه شي آلة الموسيقى قد هكا؟ ومالها؟ هذا راه الساكسوفون، آلة ديال النفخ، راه تكون كبيرة. سعيد كيفاش آلة النفخ؟ آلة النفخ زعما بحال داكشي تيصوتو بحال الغيطة والنفار. دير لنا شي حاجة نسمعوها. سعيد شتي ما عندك هناك النفخ؟ راه داير اللحية مغطية اللحية. ولكن تخصنا الرقاصة. الاخ فنان. شوية تنحاول. يلا بادي. وفين غادي بالسلامة؟ غادي نمشي للرباط نشارك في واحد المسابقة. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر لك. اللهم امين. ادعيو معايا. لا ان شاء الله. ما غيمشي حتى غيديها ان شاء الله. الا ديتها نتهلا فيكم كاملين. دابا في الفيسبوك عيط هذا الصندوق اللي عجب لي هنا وشوفي عاوتاني عيطي على امك قولي لها راه تلاقينا مع واحد السيد الله ما خصني نقولها ليها. بيعي الحاجة اللي بينا نديروها قوليها ليها. والله الا عرفتي قولي ما كتعرفش دير هذاك الشيء ديال الاخر ذاك هو مالك راه تف. عزيز عليك الموسيقى الخارج انت. سعيد عمرك ما قلتي لي كتعرف هاد الغنى. مالي كتعرف ليه؟ يا ما واش تعرف مولف تيخرج. الوراق الله يخليكم، واللي غادي لوجده يبدل ال train فاس. حنا نيت العمس، ياك العمس بني غادي يوصل فاس، غادي يقولوها في البوق ياك. ايوا غير رد البال، الا ما رديتيش البال راه غادي تصدق في طنجه. شكرا سيدي، سلام عليكم. انا غادي نعس واحد شوية فاش يبان لكم البحر عافاك فيه اخواني. Thank you. سعيد، نوض نوض. الغدا موجود. شنو الغدا؟ نوض سعيد، راه جاني الجوع. ياك الجوع؟ انا الصدر هو اللي جبتي فيه الماكلة ديالي. سعيد، نقول لك واحد الحاجة وما تخاصمش عليا. لا، انا ما نخاصم عليك شيء. شتي هذاك ال sac اللي كانت فيه الماكله؟ نسيتو في الطاكسي. ما عندي ما نتسالك، اعتمدنا عليك في السفر بكري. واش ندير لك؟ عرفتي اش ديري؟ دابا رمضان تيتسالك تيتسالك، صومي اليوم وحيديه من الكريدي، وإلا جاب الله عيطتي على امك عاودي لها قضية ال sac، بحال كيف تعاودي لها الطاقيه. الاخ، بيتي سريعه؟ صايمه. سعيد، اش غادي نديرو من السعيديه؟ ونديو لها شوية ديال الحوت ولا غادي يموت في الطريق. سعيد، الله يهديك، راه خص شي حاجة كبيرة وباينه وعاطيه العين. ايوا حاجة كبيرة وعاطيه العين هي نديو لها شي ماريو. كتفل عليا سعيد، واش الماريو غادي نديوه من السعيديه حتى لمراكش؟ اها، تتحمق عليا دابا ولا شنو؟ سمع سفيان، قول ليهم رانا ما تنحملوش وما تسطاش عليا. شنو اللي ما كتحملوش؟ ممكن الانسة كتهضر على كسكسو. حرام عليك يا سعيد، واش دابا كسكسو حنا لقيناه؟ اها، وقول لهم يردوا لي خاتمو دابا. شكون هو اللي خردوا لي خاتمو؟ كسكسو. واش كاين شي واحد تيتزوج شي واحد ما عندوش شخصية وحد ما فيهم موافق من هذا الشيء؟ وراه سالينا قبل ما نبداو، قول لهم هاد الهضرة وسالينا صافي، بسلامه، تلاح. وطني حارة مع راسك. الاخ، عندك شي ستيلو نعمر هاد الشبكه؟ ها الاخ. الاخت، اش بغيتي يجي شبكة؟ ها اش بغيتي تعمر؟ واش انت بغيتي داك الشويه ديال الضو اللي بقى عندك بغيتي تطفيه؟ ما قاطع مسكين بقى فينا كاع. شحال القناطر، شوفي شحال من قنطرة، قنطرة فوق قنطرة يا اختي. شتي كون ما هذاك السيد اللي قال لنا الا وصلتوا لفاس بدلو، كون دابا راه حنا في طنجه يا العالية. طنجه يا العالية. انا يسحب لي مجوجه الراجل جاي له شايف الدنيا، ساعة انت. انا بلو بطوطه. شوفي غادي نخرج دابا نمشي ندبروا شي ما يتكال، انت قابلي معاك هاد البويز. سعيد، تخليني بوحدي تما؟ لا خويا، رجلي على رجلك. مالي انا بغيت نمشي نقعد 6 ايام، 10 دقائق نمشي نتقدى ونرجع. اش بغيتي تاكلي؟ شوف، لقيتي لي شي طاجين ديال الكفتة بالبيض، لقيتي شي عنب شري لي شي كيلو. كفته بالبيض؟ لا، غادي نجيب لك السفه بالقرفه، وانا اللي مكلخ اللي تنتشاور معاك. سعيد، لا تعطلتي اش ندير؟ الا ما رجعتش خوتي ال train اللي جاي دابا غادي لمراكش ونتلاقاو تما. غادي نبقى نعينك هنا حتى ترجع. سعيد، عندك تنسى الحار. انا امي انتي. لا يا مونتي، الجو غزال، حنا في فاس. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، شي محل تيبيع الماكلة هنايا؟ بغيتي تشري الدوبيت ولا تبيعو؟ لا، بغيت انا شي محل فين تيتباع الماكلة. بغيتي تاكل؟ مرحبا مرحبا بمدينة فاس. مرحبا بك عند مولاي كريس، ولا بغيتي حتى مولاي يعقوب وسيدي حرازم، راه عندي ال clients والله تنتهلا فيك. واخا واخا. الشريف، شوف يا بغيتي تاكل؟ انا بغيت الماكلة. ما قلنا عيب، شد مني عيب. اش بغيت نشد منك؟ علاش؟ هادو العزازل، هادي هي العواشر وهادي هي المناسبة. علاش بيتهم؟ علاش بيت العزافات؟ علاش بيتهم؟ العزازب اصاحبي العواشر، لا بغيتي تعزف دارك. واش انا دابا تنقول لك غادي مسافر قاب الطريق لوجده وتنقلب على شي الماكلة وانت تقول لي لا هضره. اللي غادي مسافر. شوف الشريف، الله يرحم والديك، وعاون اصاحبي الصناعة التقليدية، والله الا كنخدمهم لا بيديا. واخا، بشحال تيديروا هاد العزافات؟ انت رخاصين اسيدي، ها 30 درهم. لا غلا عليك يا مسكين، هاد الصناعة التقليدية، طويلة ولا قصيرة؟ لا هادي نيت. ها هي زوينة. شحال تدير هذه؟ 30 درهم. يلا انا بسم الله، ها 30 درهم صافي. وهذه 20 درهم. والله خف الله يلا بركة. اشري اشوف، ها ريستوران هنا، ها. والله الا الماكلة مزيان. سير تاكل، سير تاكل. زيد مني شي وحده، ها عطيها لنسيبتك. ها اشري اشري. ويلي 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 على مرتي ولات تسعى الماكلة في ال train. اويلي انا سعيد غادي نسعى. وهادشي طاح عليك من السما. هادي راه الماكلة ديالنا اللي جبنا معنا في الطريق. يا قلت لي خليتها في التاكسي. لا لقيت راسي جمعتها وسط الحوايج ونسيتها. هاكاك. واش ياك ما قطرات لينا على الحوايج ولا شي حاجة؟ لا لا راه كنت ملوياها مزيان. هاك دوق دوق. بسم الله. سعيد شنو هادشي جبتي؟ لا هذا هو ال cadeau اللي غادي نديو للوالده عندك. ها هو cadeau طويل. اويلي واش حنا غادي نمشيو هازين عزافه في ال train؟ اي عندك الحق. عرفتي اش غادي نديرو؟ غادي نرميو هاد العصا وغادي نحتفظوا بالشطابه حتى لمراكش نعاودو نشريو عصا اخرى صافي ونطلو في ماماك. هاك هاك كل. كولي انتيا، كولي انتيا بارك. زين شوف واحد السيدة حامله وهزه معها السكر متقله، دابا يخسر لها بنادم. باينة هزه التوام. وعليكم السلام. عفك لا لا ما تعاونيني. اش غادي نعاونها؟ واقيلا بغات تولد. لا ما علينا قابله. تحلي لي عفك العقدة. واخ يمكن دايرة تتهز بها الثقالات كرشها. هذيك هذيك هذيك. بارك الله فيك. يلا زغرتي، ها المراة بدات كتولد، زغرتي. هزه مريوط الحوايج في كرشها. كنجيب الحوايج من الشمال وكنبيعهم في الدار البيضاء. الراجل مات ليا وخلى لي 5 ديال الدراري. ايوا الزمان صعيب، شنو نقول لك؟ وطرفة الخبز ماشي ساهل باش تجيبيه في هذا الزمان. ودابا الا جبتي طرفة الخبز باش دوزيها هو عندك. ها الكاشير، ها الفرماج، ها الشوكولات. سعيد زعما راني كاينه. زين واه انت غادي خفتي منا، تلاقينا معنا نتفرقوا معنا. لا لا عافاك الله يجازيك بخير. لاله حضوا لي هاد الصك معاكم، نجيب غير واحد التعبئه ونجي. واخا لاله سيري. ولي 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 هادي شتا مشات وخلات صاكها هنا. واش انت حمقى؟ بغات تمشي وهي خلا صاك عامر بالسلعه. السلام عليكم. وعليكم السلام. بطاقة التعريف الوطنية ديالكم. سعيد شكون هذا؟ هذا ما سمعتيش قال لك بطاقة التعريف الوطنية، هادو البوليس. واش بغاو؟ انا la carte. هاكا سعيد. هاكا خو استاذ. غادي تمشيو معنا؟ فين غنمشيو معاهم؟ لدار الضياف. قول لهم راه حنا كنعاينوا ال train. قول لي الشريف هادشي باش ما كاين. جاتنا واحد المكالمة باللي كتهربوا السلعة وها هو الدليل قدامكم. ويلي سعيد مشينا فيها سعيد. لا لا بس هذا الصاك ديال واحد المراة حامله، كانت حامله ودابا راه مشات تقدى شي حاجة، يمكن مشات تتعبأ ولا شي حاجة. تعبأ مني تجيب شي سلعه اخرى دريس طاشيهم. شنو هي طاشيهم؟ هي ربطهم. وين اللي تربطنا؟ خويا راه حنا راهي المراة مولات السكن شفتوها؟ انا سيدي سمحوا لنا. ويلي ويلي نوض اخويا نوض، دابا سعيد نمشيو فحالنا. لا لا ديري ال dessert راه واش الشكوط في ال sac حلي. لا صافي شبعت. تسدات لك الشهية. نوض نوض كحت. هادي ما تنساي تعاودي لامك الا دورتي لها التليفون. نوض كحت قالك. السلام عليكم. وعليكم. وعليكم السلام. راك غاية مليح؟ واش تبغي تا بن عمي؟ واش هاد التاكسي تيديو السعيديه يا ابن عمي؟ سعيد بن عمك كتعرفو؟ لا في وجده هكا تيهضروا شي بن عم شي هكاك. ما غاش تلقاو التاكسيات اللي يديكم للسعيديه. واش المعمول؟ خاصكم تباتوا حتى للصباح وروحوا. نباتوا هنا في التاكسي؟ في l'hôtel. في l'hôtel. واخا لا نتشاور مع مدام. قال لك لا خصنا نباتوا هنا حين التاكسيات ديال السعيديه تقاداو. اويلي غنباتوا في الزنقة؟ لا شو قال بينا نباتوا في الزنقة، بينا نباتوا في l'hôtel. هكاك. وبلاتي بلاتي شويتي نعيط على امي تعطيني التليفون ديال الشومه. شكون هذا الشومه ثاني؟ الشومه جارتنا، على ماشي عندها خوها هنا في وجده. صافي حنا عندها خوها في وجده هنا ونجيو نريبو عليه بحال الردم. طلعي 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 بنت عمي، طلعي طلعي. بسم الله. مرحبا بكم في وجده. رايحين تخيموا في السعيديه ولا؟ لا راجلي سعيد راه ولا مدير في السعيديه. هيا عقوبه ليك، من شيفور ديال التاكسي لشيفور ديال الماشينه. الله يجازيك بخير. سعيد قلنا المحطة ديال التاكسيات قريبه من هنايا. السلام عليكم خويا، التاكسي ديال السعيديه. شكرا شكرا. هذيك الثالثة اليوم تزنا عليهم كلهم، ما خلينا train، ما خلينا تاكسي صغير، ما خلينا تاكسي كبير، بقى لنا الطوبيس. تجيني مزوقه فيا، عافاك ديني معاك ديني معاك وجربي السفر شوفي كيف داير. السلام عليكم. السلام عليكم. السعيديه خويا ياك؟ هي السعيديه. نعم هذا. روح يا سيدي. شكرا شكرا. بسم الله. سعيديه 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 سعيديه. واه سعيديه. لا لا واه راني جاية في طاكسي. ايوا خسرت لي l'auto وخليتها تعدل في وجده. واه قول لي بعدا واش درتوا لي في قضية الجوق؟ سعيديه. واه ايوا مزيان ياك بعدا قلتوا ليهم غدوه العرس وال traiteur جا شاف البلاصة شافها. ايوا مزيان يلا هاني جاية يلا سلام. سعيديه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. برزي اختي هادشي ديال العرس فيه غير صداع الراس وصافي. سعيديه. والله يكمل عليك بالخير غادي تتزوجي. سعيديه. احلا راه بنتي اللي غتزوج. الله يكمل بخير. والعريس خدام في السعيديه؟ لا سيدي هو من غردايه. غردايه؟ سعيد كاينه في المغرب شي مدينة سميتها غردايه؟ لا العريس من الجزائر زعما جزائري. من هضرتكم باين ليا مراكش. واش جيتو ديروا في السعيديه؟ راجلي سعيد غادي يولي مدير عندكم هنا في السعيديه. مدير؟ تبارك الله. ويلا لا انا غنعرض عليكم تجيو تحضروا معايا في العرس. هو مدام في الحقيقة اللي بغيت تفهمي مني انا غير سعيد غادي نجيو ان شاء الله للعرس وغادي نجيبو معنا ال cadeau. شكون ال cadeau؟ مزيان علاش الشيطان؟ سعيد ياك غادي نسكنوا في السعيديه. ايوا خلينا نديرو معارف. الله يهديك ازين باش بينا بين شي معارف. اشريف واش ما غتسيبيناش خلاص احنا مقلقين الله يخليك. باقي ثلاث بلايص غير نعمروهم ونمشيو. وقولوا لي بعدا وفين غادي تجلسوا في السعيديه؟ بيني وبينك مدام باقي ما عرفناش فين غادي ننزلوا. ايوا كون كان السي سعيد انا غادي نشوف لكم واحد l'hôtel غاية. ايوا انت مدير وخاصك تكون في احسن اوتيل. اكيد اكيد هادشي اللي بغيتي وجه الشرع. شنو سعيد ما نكبرش بيك. مزيان. الشريف غسر بينا خلاص، انا غنخلص لك هاد جوج بلايص. ايوا والبلاصه الثالثة؟ البلاصة الثالثة انا غادي نقول للسيدة اللي عندها العرس تخلصها. واخا سيدي. يلا يلا يلا. ياك لاباس ابن عمي؟ اللوطو سخنت، خصني نزيد لها شوية الماء ونتسناوها حتى تبرد شي شوية. هودو هودو بعداك، طبوا شي دوره في بنيدرا، شوفوا السوق ديالها وحوسوا شي شوية. شكرا. مدام نزيد تجيب معنا شي دويره؟ لا لا سي سعيد، غير سيروا نتوما، انا يعني نعيط في التليفون ناول شوية على العرس. صح. يلا صحة وراحة، نهار باين. الو، ايوا راه الطوموبيل عاوتاني خسرات، فهمت هاد النهار هذا المعكس هذا. تبارك الله. شوفي اتاي اتاي موجود، ها الخير ديال سيدنا. شوفي مرحبا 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 مرحبا، خذي اللي بغيتي، راها ماركة والرخاء. لا لا لا، بس حنا دابا جينا غير نشوفوا، ملي نكونوا غاديين غادي نجيو نتقداو. راه هاد الماركة جاية من روسيا. سعيد فين جات روسيا؟ حتى كوبا، من الهند. وحتى الدواء كنبيعوه. ياه كتبيع الكوامل وحتى الدواء، وهذا الشيء كله هو جاي من لهيه. كلشي من هيه، وحتى البناوات اللي خاصكم راه موجودين. شنو هما؟ البناوات اللي خاصكم راه موجودين. البنوات زين، ناخذ شي 6 بنوات نديهم لماما. علاش؟ باش الا بغات تصبن الجفنه ما باقيش حتى تحت على البنوات. سعيد ويلي ويلي ويلي، نسينا مول الطاكسي. ايه دابا نعاودو نرجعو لناس، اجي نديو شي جوج بنوات. ويلي اش غنديرو بهم؟ زيد زيدو السكوت، راه في الطاكسي مشى علينا. يلا يا سيدي الطوموبيل راه موجودة. وعلى سلامتك. يلا. راكي غاية مليحة. ها ولكن مدام هاد لوطيل بزاف علينا، بغينا حنا شي اوتيل على قد الحال. سي سعيد والله تدخلتوا ليا لخاطري وانا تشهيت لكم اسيدي هاد لوطيل. ايه انت تشهيتي لنا هاد لوطيل، ولكن حنا ما تشهيناش نخلصوا هاد لوطيل. اسيدي الخلاص على حسابي، وزيدون من لوطيل راه كان صاحب راجلي الله يرحمه. سعيد صافي بلا ما تعقد الامور، حنا غادي نتبرعوا والمراة مسكينه غادي تخلص علينا، ولا جيتي لمراكش حنا نتهلاو فيك. الله يحفظك. واخا يلا دابا نشوفوا. يلا زيدوا معايا، يلا زيدوا تفضل. ها انتم جلسوا تفضلوا، على ما نشوف الاستقبال نوسع عليكم ونيت نعرف رقم الغرفة، واخا؟ رقم الغرفة، واخا مدام. سمعتي قالت رقم الغرفة. يمكن بغات تهرب لك بالراجل. انا راجل؟ سعيد راجلك. شتي نتوما يا الرجال ديما كتفهموا شي حاجة ماشي هي هذيك. زيد قدامي زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. بطاقة التعريف الوطنية إذا سمحتوا. واخا سيدي هاك. عطيها المفتاح عافاك. شكرا سيدي. وال bagage ديالنا؟ حنا غادي نتكلفوا به. سي سعيد. نعم. شكرا. غير راني مشطونه كون قعدت معاكم. شكرا. سمحوا لي. سلامة. يلا حبيبتي يلا. بغيت لكم الراحة. الله يرحم الوالدين. شكرا. ظريفة سعيد. ظريفة هي حتى الخلاص وهي تبان واش ظريفة ولا واعرة. شوفي نجيبو شي دوره في هاد l'hôtel بان ليا مدخان. انا عجبني في الدخلة. زيد حتى فيه حتى la piscine. زيد البحر لا تيبان لك شتيه. راه شتي تبارك الله. اش نقول لك سعيد، دابا هاد l'hôtel شو شحال كبير وزوين، ولكن بان لي خاوي كاع ما فيه الناس بزاف. دروك هما في الصيف ملي يسخن الحال ولا ما تلقاي بلاصتك. شو هاد la piscine شحال زوين، عرفتي ملي نروحو لهنايا نبقاو نجيبو الدراري يعوموا فيه. جيبو انت داك باك يخيل هنا. قول لي زين. نعم. هذيك المراة اللي جابتنا وحطتنا في هاد لوطيل، واش عرفتي الليلة بشحال في هاد لوطيل؟ وهايلي يا سعيد المراة باينة معقولة وباين عليها خير، فاش غيجي لوطيل اللي خلصاتو؟ بيني وبينك زين بالله حشمنا مع مولاي لوطيل. يا ربي يمين بالك تبعينا شي مكتوب. هي كتبان معقولة ولكن ما عرفت. صافا وليدي عطي التليفون لجداتك عطيها. المهم انت عرفتي شنو راه كلشي صورته، غير غتشوفي التصاور غيعجبك الحال. يلا خليتك على خير وسلامه مهمتي. امين مهمتي امين امين. زين واعر هاد لوطيل. ها سعيد راني هضرت مع الدراري الحمد لله كلشي بخير وعلى خير. توحشتو سعيد. وهيلي يومين هادي وتوحشتيهم. زين خصنا نسربيو روسنا نخرجوا نشوفوا فين كاينه الدار الضريبة ونشوفوا السكان اللي بيعطيونا والمدرسة فاش بينا نقريو الدراري ونجيبوا شي دوره في المدينة. واخ. الو السلام عليكم. نعم سيدي. لا صافي احنا جايين. نعم احنا جايين. شكرا. سعيد داير مع شي حد؟ لا الناس تم لوطيل قال لك واش يجيبوا لنا الغداء، قال لهم احنا جايين. يلا يلا. يا حبيبي. زعما هاد الضريبة واش بغينا نلقاوها هنا؟ غادي نلقاوها، خصنا غير نقلبو. واحد السيد نسول. اجي اخويا اسمع الله يجزيك بخير، بغيت نسولك. تفضل. بغيت اخويا فين جات دار الضريبة هنا عفاك؟ دار الضريبة، دار الضريبة يا ابن عمي ما كايناش في السعيديه هنا كاع. لا زعما انا شاري في الشوارع جات يعطيك السر. دار الضريبة ما كايناش في السعيديه كاع هنايا. ما كايناش في السعيديه، هي الناس ما تيخلصوش الضريبة. لا تيخلصوا. يوم اللي كيخلصوا فين كيخلصوها؟ تيخلصوها في دار الضريبة في حفير. حفير؟ لكن انا دري الشوش اللي راه في السعيديه. وهذا المدير ديال دار الضريبة اللي كاين في حفير فين تيسكن؟ تيسكن هنا في السعيديه. ولكن علاش تسول انت على دار الضريبة؟ حيت انا غادي نخدم هنا في دار الضريبة، انا هو المدير الجديد. مشرفين. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو داك الجديد؟ شفتي كيفاش خنزر فينا؟ شتي يمكن هذا سالت على دار الضريبة. دابا سعيد اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو لدار الضريبة اللي كاينه في حفير، ياك علاش جينا؟ هذيك اللي دزنا عليها. اييه. ويلا يلا ناخذ شي طاكسي. طاكسي وقضينا معاهم. يمكن هي هذه. هي جبت نعت وتتبان كبيرة مخيرة. الله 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 الله، شوف بلاصة الموتور جابها الله بلا ما نبدا ندفع فيه. شتواه مالك انت يا تاكلك فمك ولا؟ سعيد راك انت غتولي هو الكبير هنا، انت اللي غادي تولي كتحكم. كيفاش تنحكم؟ واش انا في دار الضريبة ولا في محكمة الاستئناف؟ وانا غنبقى نجي عندك ملي غادي نكون جاية كلشي غادي ينعس فيا يقول هي مرات المدير. انت الا جيتي هنا انا غادي نقدم استقالتي. اجي قال لك تقدم استقالتك حنا عاد جينا. اجي اللي ويلي بلاتي. اجي سعيد. سعيد باينة غادي تكون زوينة حتى من الداخل. يلا يلا ندخلوا نشوف. نشوفوا ال bureau د المدير. غادي نحيد هاد الحيط، هاد الحيط الاخر غادي نزو داك ال grillage نحيدو، ندير هنا الجاج وهنا الجاج، وندير الضو في هاد البلاكه، وهذاك الاساس غادي ندير له واحد البراكه لهيه اتساع. السلام عليكم. كي راك غاية مليح؟ الحمد لله سيدي. كاين شي ما نقضيو؟ لا حنا غير تنتفرجوا صافي. كنتفرجوا، عندنا la foire هنايا، انت كتحوش على الزكا. اسير اسيدي عطينا باتساع الادارة نبلع عليهم. ناري يا الزغبي قفرتيها، واش ما عرفتيش بحال كتهضر؟ ما من بالسلامة، بشر بحالي بحالو. لا ماشي بحالك بحالو، هذا راه هو المدير. ايوا اسمحي لي، ما عندوش فصالة مدير. زين يلا يفحك قبل ما نصدقوا مع هذا في شي طاب وشي مطب. واخا دابا تشوف سعيد غير تبدا، هذا هو الاول جري عليه. يا بنتي الله يفحك دابا يجري علينا حنا دروكا. حكيم مصطفى اجي قلع عليا واحد الحمقى منا. شوف شوف شوف، خلي حكيم ومصطفى خليهم tranquilles ما ديرانجيهمش، حنا غادي نمشيو. زينب واش انت بدات تخاصمي مع الناس كاع مازال ما بدينا الخدمة كتحوصي على الزكا؟ زيدي قدامي تكركبي. راك غاية مليح؟ الحمد لله. ما كانش عليك تسامح ليها سعيد، غادي تسرع عليك الموظف وغتخسر من بعد. وزينب انا جيت بلا صفة رسمية الله يهديك. واه ولكن انت عقلي عليه، راه كي غادي نبدا الخدمة غادي نبدا بوالديه هو الاول. جرى علينا من الباب. لا هو تيدير خدمته. المهم عجبتك الادارة فين غادي نخدم، حنا غادي نعيشوا هنا بخير وعلى خير. حياني يا سعيد راه غنتوحش الحومه والجيران. توحشينا مما والهضره الخاويه. ولكن واش نقول لك دابا يكون الكرا غالي هنا في السعيديه. الكرا؟ هل انا غادي نكري؟ انا عمرك شتي شي مدير تيكري؟ لا انا غادي يعطيني دار، ماشي غير دار، غادي يعطيني فيلا وبالكراج فين نحط فيها الموتور. الموتور؟ اييه. ويلي يا ويلي، واش عمرك شتي شي مدير كيسوق الموتور؟ ملي يعطوك الفيلا خرج عينك وقول لهم يعطوك الطوموبيل ديال ال service بال chauffeur. ان شاء الله ان شاء الله. شتي هذاك الجبل راه هو، هذوك هما الحدود ما بين المغرب والجزائر. هذيك راه الجزائر. وان شاء الله نهار نخدموا هنايا غادي ندير لك واحد ال week-end نمشيو لوهران ونشوفوا الشاب خالد. كيعجبني. سعيد هذا هو البحر يعوم في با. هو هذا. واش باك بعدا تيعرف يعوم ولا غير؟ ما تيعرف يعوم لا والو، كذب عليك والله. وحق الله العظيم. المهم انا غادي نشري ليه شي cadeau شي شورت وكي شريت لامك الزعافه. الشورت؟ واش غادي يضرب الشورت؟ غادي يعوم به في جمع الفلا. سعيد في الحقيقة بغيت نبرد رجليا. ايه اري اري. ويضربوني سبعة الموجات. باش يحيد منك السحر. ها شد. حيت انت تبعك الدياب. واش معايا حسن معايا؟ اجي اجي. سير سير. ها واحد ها جوج. تبارك الله الخير هنا. السلعة كلها كاينه تبارك الله. خير ديال بالخير. تبارك الله المعلم الله يسهل بخير. تبارك الله. شوف سعيد دابا الشيفور ديالنا غيبقى يجيبني يتقدم لنا. غادي يتقدى هنا كلشي غادي يخرج من هنا. سعيد السوق احنا شفناه غزال تبارك الله. دابا خاصنا نمشيو نشوفوا المدرسة ديال الدراري فين غادي نقيدوهم. يعطيك الستر سعيد، شوف شي مدرسه قريبه للدار. نشوفوا شي commissariat وجامع و pharmacien. يلا روحي روحي نمشي نشربوا شي قهوة، راسي راه بغيت يتهرس. روحي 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 روحي. زين شفت هاد القهوة تجلسوا فيها غير الناس المهمين، وراه قالوا لي الفيلا ديال المدير ديال دار الضريبة راه قريبه لهاد القهوة. راك غاية مليح. قول يا خاي هاد القهوة تيجلسوا فيها غير الناس المهمين ياك؟ لا كيجلسوا غير السماسريه هنا. ويلي سعيد حنا اش غنديروا بالسماسريه؟ اسيدي حنا راه غادي نسكنوا في الفيلا ديال الخدمة. ولكن السماسريه كيسمسروا في كلشي، اللي بغيتيها يجيبوها لك، ثلاجات، تلفازات، machine à laver. وكلشي بالهي. سعيد؟ كيفاش كلشي من الهيه؟ زعما كلشي من الخارج وباش يريبوا الاقتصاد ديال البلاد. قول لي هاد الليمون حتى هو من الهيه؟ لا، هذا ديال هنا. نقدم لك راسي. شرفي. انا سعيد، مدير ديال دار الضريبة الجديد فحفير. قول لي السي ابراهيم فين جلقوه؟ شكون السي ابراهيم؟ مدير القديم. ايوا السي ابراهيم غادي يطلب زهرو. سعيد، سولو واش عمرو دخل الفيلا ديال هاد السي ابراهيم؟ بغيت نشوفها كي دايرة من الداخل. غادي يخدم السرباي في دارو، طارة ديال ولدو، عنده فيلا كبيرة وفيها جرده و la piscine. سعيد، زيد لي في ال pourboire، فرحني. سير عندك ما دير، اما الا قابلتي هادي غتبقى بلا شغل بلا مشغله. سير سير الله يرضي عليك، سير. مهلك كري ال pourboire. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، ديك السيدة اللي جابتنا لوطيل ما سولاتش فينا. رقم الغرفة؟ 120. 120. سي سعيد جات وسولات فيكم، قالت لكم هاد العراضه هذه. سبحان الله العظيم، قلت انا غادي تنساها، ساعة دارت الصواب، حتى حنا غادي نديروا الصواب ونعتذروا ليها. كيفاش غنعتذروا ليها؟ ما غنمشيوش يا سعيد. واش مرة تلاقيتني معاها في التاكسي وعندها عرس ديال بنتها ومشينا حنا نحضروا العرس صافي. عافاك خلينا نمشيو نفوجوا. يا عندك الحق، جينا نحضروا نشوفوا هذا العرس ديال السعيديه كيف داير. وال cadeau؟ ال cadeau حتى البيت نتفاهموا عليه. ولكن اجي نسيت كاع ما سولت داك السيد اللي في لوطيل. واش خلصت هذيك المراة ولا لا؟ شدي. هاني جاي. ندخل البيت لعينك. تسنيني هاني جاي. واخ. لا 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 ما كتشوفيش. سمحي لي pardon، excusez-moi، راه je vous ai pas vue، pardon، سمحي لي لاله. كيفاش ما شتينيش؟ واش انت ريبتي ليا كتفك وتقولي ما شتينيش؟ شوفي لاله، راه الا كنتي بنت الناس راه je vous ai demandé pardon، قلنا لك سمحي لي. شنو بغيتي دابا؟ واش بغيتي دروك؟ بنت الناس؟ زعما شنو انا ماشي بنت الناس؟ شوف راه حشمت انا وجه الدراري الصغار، ما والله تنوريك مرت من انا راسي راه موظف كبير، وقولي راه عمري بها فمك. هذا ياك لاباس؟ انت كتشوف دخلت فيا تريبات ليا كتفي وزيدها بالفهامات. صافي سير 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 دابا نجي. سير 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 سير. مدام سمحي لنا راه ما تديش عليها شوية، راه فيها الاعصاب وداك الشيء، راه السيدة شوية. ايوا ما كاين باس، الا كان هاك ماشي مشكلة. غير هو وكملتها وجملتها، قالت لك راجلي موظف كبير. لا هو ماشي كبير بزاف، شوية. انا راجلي راه مدير دار الضريبة في مراكش، في نهارك التالي متواضعين، ما كنقول راه بنت فلانه بنت فلان، الحمد لله on est modestes. راجلك في خدام؟ راجلي مدير الضريبة بمراكش. سمحي لنا، تفضلي تفضلي. الله يعاون سيدي. شتي دخل كبابا، يلا. الله يحضر في قضاء. اويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ياك ما جبتي لها سميتي؟ غتنعرف ملي كتكشكشي، جيبيها فم وقول. ونقول لها اللي بغيت نقول، فاش كتهمنا كاع؟ صافي كنا وكنتو صرنا وصرتو، وزيدو راك طلعتي grade وترقيتي. صافي ترقيتو نتخاصموا مع الناس كلهم. ها الله ينعل اللي يخلي بلاصتو نقية. وشنو بغيتي ندير سعيد؟ ما تمشيش تعتذري ليها وما تجبديش سميتي. بالي حييها وصل يديها رجليها. زين انا غادي نشري ال cadeau اللي بغيتي دير العرس. ها نمشي نعتذر لها، حتى هي مرة مزيانه ولا عمرها ضاع. يلا هو الاول. شوفي ابتسمي ابتسمي لها، وداكشي اللي قلت لك ديريه بالحرف، ما تزيدي ما تنقصي. صافي هنا. Oui. Oui. Bonsoir. مساء الخير. الله يخليك عيطي على مرت المدير ديال دار الضريبة مراكش؟ انا هي انا. سبحان الله العظيم، تبدلتي عليا بهذا الماسك اللي درتي. زين براه تعتذر لك على داكشي اللي وقع. ما كان مشكل، c'est déjà oublié، نسيت كلشي، ما كان حتى شي اشكال. لا لا، حتى هي تبغى تعتذر لك باش حتى هي تسرح من لا والله غير سمحي لي لاله، الله يعطيك الصبر، ما ديرهاش مني قلة الصواب، راه انا اللي كنت واقفة وانت جيتي دخلتي فيا، سمحي لي. ضحكتيني الله يعطيك الخير، واخا ما قدرتش نضحك، الماسك على وجهي. سمحي لي اختي. ماشي مشكل، غتخسري الماسك، ما كان باس، راه c'est déjà oublié، جوزي صافي، ما كاين حتى شي مادام باس. كاع الا خسر الماسك نعاودو نصاوبو ماسك اخر، ياك غير الخير مطحون هذاك. انت شنو كتجيها؟ انت هو راجلها الموظف؟ لا لا، انا ولد خالتها، سميتي فريد. تبارك الله عليكم، je vous souhaite une bonne soirée، الله يعاون، ما كاين. تبارك الله عليك، الله يحفظك، تبارك الله عليك. شتي زيد بهذاك الشيء ديال الماسك تيصاوبو بالخير في شكال. هذا ماشي خيار. هذه الحلبة بالبيض و l'avocat، زيد قدامي. سبحان الله العظيم، شحال عز عليكم العيالات بدا تجلخوا وجهكم وداك الشيء. زيد، انا بنت خالتي ماما. مساء الخير. سي سعيد، لاباس؟ تفضل. بخير؟ تفضل. كي داير؟ الحمد لله. هي لا زينب؟ هيا في البيت، هيا دابا تجي. ايوا سي سعيد، انا اليوم جيتك بغيتك باش توقف معايا. مرحبا. ايوا ها انت كتشوف، نهار اللي مات ليا الراجل وانا وحدانيه، ما حيلتي العرس، ما حيلتي الجوق، ما حيلتي العراضه، وحتى البنيته الوحيدة اللي عندي هي غتزوج وتخليني، وانا محتاجه لشي حد يوقف معايا حسن ما يختار ليا العرس. قول لي، واش العريس هرب؟ لا حا، راه غير الجوق باقي ما جاش. وعلاش ما يجي الجوق من دروك؟ ياك العرس كاين في الليل. ايوا سيدي العريس قال لك خاصو هذا الجوق يجي يغني ليه واحد الغنايه سميتو ماشي غير واحد ودرت مرا. كنسمع به داك ديال يا خويا ويا بن عمي ويا بن قادي، ماشي غير جي وقول درت مرا. يا زينب. يا لاباس؟ لاباس. كي دايرة حبيبة؟ الحمد لله. لاباس. صافي وصلنا للغنى. دابا انا بغيتك توقف معايا، العرس غيخسر ليا السي سعيد. نوقفوا معاك لاله، واش دابا حنا خصنا نمشيو حتى الجزائر باش نجيبوا هذا الجوق؟ لا، انا غير بغيتكم توقفوا معايا حتى يتحل هذا المشكل. هو انت كتشوف تاع عائلة العريس هذه 3 ايام وهما في الطريق، قبضوا الطريق اسيدي من المغنية الجزائر العاصمه، الكازا، الوجده، وعاد غيجيو للسعيديه. نعاونوك لاله، نعاونوك. لا، نوقفوا معاها، ضروري نوقفوا معاها. الله يرحم الوالدين، شكرا، والله الا ارتاحيت دابا. السلام عليكم، مالهم حابسين الطريق؟ هادشي باش ما كاين. الناس يصوروا تاع بالله، راهم يصوروا. تيصوروا شي حاجه. واه، كيصوروا شي حاجه. تيصوروا شي فيلم. صافي، طلق مني. صافي، الله يرحم يما. ما كاين صافي. واش حنا في السعيديه ما من العيده ما كنعرفهاش. شوف كبار شانك وليتي كتمشي للباطوات. ولا اعتماد عادي. رشيد، السي رشيد، السي رشيد، السي رشيد. صافية صافية، شد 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 شد. خويا تيتانيك، تيتانيك ديال المغرب. لا déjà خويا تيتانيك في المغرب. سي رشيد، خويا تيتانيك في المغرب. سي رشيد، بخير، مرحبا رشيد، والله العظيم. رشيد اخويا. جاهز. اش هادشي؟ شكون عليك يا رشيد؟ شكون هذا الراجل؟ نصوروا سيدي، خلينا نصوروا، الله يرحم شكون هذا الراجل؟ هذا هو عبد الرحمن التازي، هذا هو اللي دار ذاك الفيلم ديال ابحث عن جوج امرأات في الريجيم ديال الماكينه. هذاك عطا يصورنا، عطا يصورنا، صورنا. غادي اجي اختي. نصوركم وتخرجوا. واخا واخا، صورني. الوالدة عندي حماق عليك. حماق على الصافيه. واخا واخا واخا، صافي صافي. طيب. عرض عليهم سعيد، عرض عليهم. اجي تشربوا. انا. شي قهوة، والله تنشربوا معنا شي قهوة بالله. يلا يلا سي رشيد، شربوا معنا شي قهوة، شربوا معنا شي قهوة. ونعيمه. سي رشيد. يلا يلا. شكرا. صافي، الله يخليكم. المكياج عافاك. نعيمه، نعيمه. الله يحفظكم. شتي شحال زوينة في الواقع، والله الا غزاله. ممثلين مزيانين، زوينين. شتي كتبان صغيرة. عرفتي. هذاك شكون؟ نعيمه، نعيمه مشات تجيبها حتى لما نوم. كيحبسهم حتى شي. يلا يلا، bon، يلا. بلاتي نصاوب ماكياج ديالي. سي التاجي، الا بغيتي نعم سيدي، حنا نشاركوا معاك في هذا الفيلم فابور، بلا نبانو في التلفزيون. نبانو في التلفاز اخويا. والله الا معاكم. باش نكونوا في مراكش راه تلاقيناكم. شوف معنا شي قهوة، شوف معنا شي قهوة. خدموا مجان معنا. في مراكش اش غادي فينا. On reprend, s'il vous plaît. En place. Quatre. المرا باينة لاباس عليها، شوف تبارك الله وصل عندي فين كتسكن. لا لا باين. شتي دابا جينا باش نشوفوا فين غادي نخدموا ونشوفوا المدينة كيف دايرة، رزقنا نحلوا في المشاكل ديال الناس. يا سعيد الله يهديك، راه الحباب هما اللي تيقوا بعضياتهم في الحدزه. هما جايبين الجوق من الجزائر، وال traiteur غادي يكون من تونس. اجيو من كيف ملي غيجيبوها؟ يكون من موريتانيا. ياك. مرحبا ونهار كبير هذا. كنقدم لكم بنتي رانيا والعريس مولود. سي مولود، الله يكمل بخير. نعم، الله يكمل عليكم بالخير، الله يفرحكم. هذا هو السي سعيد اللي غادي يمشي معاك للحداده. فين؟ الحداده الغاو الجوق. ولا زينب غتبقى معانا حتى ترجعوا ان شاء الله. قول لي، هذا الجوق اللي بغى يجي من الجزائر كيعرف يغني داك ال disque ديال اش داني لاش مشيت؟ غاية يعرف يغنيها. بحال اللي قلت لك السي سعيد المرحوم خلى ليا بزاف ديال الاملاك من بنايات وعقارات، وانا دروك عييت وما رانيش عارفه شكون اللي غادي يعاونني في هذا الشيء كلشي. ايوا كنقلب على شي ولد الناس اللي يعاونني على دوير الزمان ويهز عليا الحمل. يلا نروحوا للحداده. واخا. سعيد، عندك تنسى ال cadeau ما تجيبوش. غادي نجيبو لك من الحداده. واخا. يلا بسلامه. الله يديكم على خير. كويسة تيسلي زينب. يلا لالا، تبارك الله على العزبة، الله يكمل عليك يا بنتي بالخير، غزاله تبارك الله، الله يفرحك يا بنتي. ولا الزميل. على ما السي. ياك انت من الجزائر، وديك الساعة تزوج شي عروسه من الجزائر. كتاب السي سعيد، الحب ما يشاورش. هكاك تتقولوا بانه هو المغاربة ما كيتحملوش مع الجزائريين. داكشي politique خويا، المغاربة خوتنا وحنا خوتهم وغاية. ياك ابن عمي. راك مليح خويا سعيد. مليح. c'est bon خويا. الله يعطيك الصحة. C'est bon، وصلنا les frontières خويا. عندك ال frontière هي هادي. روح نوريك البلاد السي سعيد. اروح. راكم دايرين. بخير، راكم مزيانين؟ كاين شي شتا، كاين شي برد؟ راهم لاباس، هانيين، هادشي لاباس. نتلاقاو غدوه ان شاء الله في هاد السوق. على السلام عليكم. هذا يهضر مع عائلته في الجزائر. لا هو الجزائر. تما كان ملي تبلات الحدود وهما كيلاغيو غير من هناك. هاكاك. وهذاك هو الجوق، راه هو. راه واحد الشجرة شفتو. شفتو كاع ما عنده الدربوكه. حنا كاع ما عندنا الدربوكه، هذاك راه سميتو القلال، راه هو عز هذاك السيد. القلال. عيله عيله لاباس عليكم، اذا خديجة كريم. دروك الا بغاو يجيو في الطيارة، ويلي السي سعيد خصهم يروحوا حتى لوهران، ومن وهران يشدوا الطيارة يروحوا حتى لكازا، ومن كازا عاد يجيو لوجده. ما يوصلوا حتى تزاد عندك الولد ودير السبوع. انا مالهم ما يجيو من هنا لهنا. ما يحكموش، يخافوا. مرحبا مرحبا. ايوا يهزوا دوزانهم فوق كتافهم. و5 دقايق يقطعوا الواد وهما هنا. دروك ندبروا لهم شي واحد يفوتهم، comme ça le problème réglé. لاباس صلاح صلاح. ها ميلاد. بقاو تما، درك ندبروا لكم اللي يفوتكم، صح؟ ان شاء الله خويا ميلود، ان شاء الله. والله نحمد ربي خويا ميلود، نحمد ربي خويا ميلود. غادي تنشطونا شويه. مرحبا مرحبا خويا، نشطوك الجديد خويا ميلود. الاغنية اللي وصيتكم عليها عارفينها؟ يا بن سيدي ويا خويا يتمقاني وماشي غير واحد وقول درت امراة. يحفظك خويا، هذه هي اللي راني باغيها. حافظه؟ اه bien sûr. يا خويا ويا جلالي، ماشي غير جي وقول درت امراة. رانا نزعقو هنا. هاد الليلة غادي تنشطونا، صح؟ الجديد الجديد، القديم ما عندنا ما نديرو به. رانيا شحال باش تعرفها؟ هذه عامين، تبارك الله. مزيان. السلام عليكم. السلام. هذا سميتو الروكر، كيحرق الناس اسبانيا. تفضل تفضل. غادي تحاربوا بجوج؟ لا، واحد الجوق. شحال بيهم؟ 7. 7 مليون الواحد. شحال؟ مليون الواحد. غير من الجزائر لهنا. ايوا قول لي bricole. شنو هي؟ 2 ملايين، حسبهم قدام كيغنيو. Aller-retour. متفقين. واشرب معنا شي حاجه. ما نجمش، ندير الخدمه. Groupe واحد طاشمان تاع les Africains غادي نديهم لجبل الطر، واحد ثلاثة لاس بالماس، وجوج نسقدهم لتركيا، عاد نمشي نجيب لكم الامانة ديالكم. واه. يا ابن عمي راك غاية محرك، ها؟ Ça marche. راه حنا نزعقوا ولا الخدمة دي خدمه، هي هذه خدمتنا، صعيبة صعيبة بزاف. شوف، انا غير منين تجيب لي الجوق مول الدربوكه عندك، حتى حنا الدربوكه في الماء. ياك السي سعيد، قلت لك القلال ماشي الدربوك. لا لا، ما تخممش، ضربها على حسابي. يلا اشرب معنا شي حاجه. يلا يهديك، واش انا من الصباح وانا نقول لك لاس بالماس وتركيا وهادي وتقول لي واش تشرب؟ الخدمة ما نقدرش. واخا غير شي وراك يدير معنا شي حاجه. ومين شي avocat. Garçon، واحد l'avocat عافاك. اهلا، مرحبا والف مرحبا، مرحبا بكم مرحبا بكم. هذا السي عزيز قاضي ومراته محاميه. زارتنا بركه. اهلا اهلا اهلا، لاباس؟ لا خير. هذا السي البشير commissaire، مراته مهندسه. مرحبا سي بشير، الله يحفظكم سي بشير، مرحبا. اهلا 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 اهلا. هذا هو السي ابراهيم. سي ابراهيم. مدير ديال دار الضريبه. مرحبا سيدي، مراته طبيبه. سعيد، شفت الجوق تعطل. يمكن هذاك الرومبو يمكن طفى عليه الضو ولا شي مصيبة كحلة وحرق بهم الطليان. ويلي. يلا تفضل الشريف. زيد زيد زيد. اهلا. زين ها الزقجه شتيه؟ والله الا جا، ها هو زقجه. ربي يجا. ولدي تهلا، تكل عليك حبيبه. ويديكم على خير. سعيد خويا، تكل عليك ترد لي الجوق للجزائر صحة؟ انا مرتاح كون على كون كمرة. شكرا. كون كمرة بنتي. يلا امشي. يلا بسلامة. سلامة بنيتي، الله يثبت لك الغرس. سلامة حبيبتي، سلامة. تهلاو في ولادكم، سلامة. تهلاو في راسكم. سلامة. بسلامة حبيبة ديالي. سلامة. زين يلا نمشيو. عافاك السعيد، خلينا غير تندوزو 3 ايام. نمشي نجيبو الوقت ديال الانتقال ونجيبو الدراري ونقعدو كاع هنا حتى 3 شهور. سي سعيد، ياك انت غادي تمشي وترجع وخلي معايا لا زينب. عافاك السعيد، نيت ما تخلصش فلوس المركب ديال الرجوع. واخا، المهم انا غادي نمشي وما تخرجيش بوحدك ها؟ لا. لا لا، كون كامل. الله يكمل بخير على البنية. يا ربي امين. الله يكمل على بخير. امين، بارك الله. يكمل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. سعيد، على سلامتكم. الله يسلم نسيبتي العزيزة. كيف جاتكم السعيديه؟ لا غير عويناتك غاية. وفين بنتي زينب؟ راهي تما في السعيديه، مليحة، راه مليحة. سعيد، اشوق على بنتي ولا ندير صباعي في ودنيا ونغوت. شنو يوقع لبنتك؟ واه راه مشات للسعودية وصافي شوية. هي غرقات في البحر. الله يهديك، اش من غرقات في البحر؟ مالك انت دابا انت؟ القضية هادي غرقات في البحر ما تغرق، ندوروا ليها حنا كاع مالنا على هادشي. ها الله، ها هو التليفون كاع طافي، تقاد ليه ال charge ولا جا. الله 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 على بنتي، الله على بنتي، مشات صغيرة ما شافت ما تشوفات. الله على بنتي، الله على الكافر داليا البنت وغرقها. واش انت بغيتي تطيحي ليا الباطل غير هكاك؟ الله يهديك. الو، شكون؟ زين بخير. شوفي بغيت ندوز لك امك، قالت لك لا راه بديتك حتى للسعيديه باش نغرقك في البحر. هيا ندوز لك هيا. الو بنتي زينب، ياك انت ياك زينب ياك؟ ايه انا مهمتك حبيبه. هي لاباس عليك بنيتي؟ ايه الله يرضي عليك بنيتي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. ها سعيد ها هو ندوزو لك. وليدي شكرا، اسمح لي يا وليدي، راه من حقي نخاف على بنتي. ايه من حقك تخافي على بنتك، ولكن ماشي من حقك باش تطيحي هي انا الباطل. ايوا يمكن ندخل نحط هذا ال sac ونتسالح شوية، راه نمشي للخدمة. ايه وليدي مرحبا بك وليدي، دخل مرحبا. الله يرضي عليك، دخل. سي دريس، سي سعيد. اهلا وسهلا. وسهلا بخير. هذا انا غادي نسيد المدير داكشي ديال الترقية، داكشي ديال هي الخبيرة في بلاصتها. لا ما عندي ما نتسالك. السعيديه ولا بلاش، غيرها ما يحلاش. انا سي دريس خذ هاد الحليوه فرقها على الاخوان اللي خدامين هنايا. والمنادى؟ المنادى من بعد تنعاود نرجع. شوف وراه كاين ديك الحليوه اللي باتشيط ديال الوليدات، انا دخلت عند السيد المدير. تفضل. مساء الخير السيد المدير المحترم. اهلا سي سعيد، تفضل. شكرا. يلا لقيتيني غادي نصيفط عليك. مرحبا نعمس. ايوا سيدي كنهنيك. الترقية نعمس والانتقال ياك؟ بلاوات دغيا وصلوا عليك. ونعمس راه مشيت حتى للمكان في بيت نخدم ودرت واحد الشويفه. مزيان، دابا انت غادي تولي رئيس قسم تماك. السعيديه نعمس ياك؟ واش جاب السعيديه الهضرة؟ غادي تكون رئيس قسم في الفرعية اللي حلينا في السعادة في مراكش. كيفاش؟ وراه عندك الطوموبيله ديال ال service حتى هي. وزين بن عمس؟ شكون زين؟ مرتي. مال مرتك؟ انت بقات تما نعمس. فين تما؟ في السعيديه. مشات دوزات عطله. عطله نعمس، ودابا خصها تجي تلتحق بيا هنا. واخا ماشي مشكل. غتمشي لهاد لوطيل وغادي تلاقى مراتي تما كاينه، وهي غتعاونها باش ترجع. ايه نعمس مرتي راه تسطحت مع مرتك، زعما راه تلاقات مع مرتك، ومرتك نعمس الله يعمرها دار. ايه وانت نعمس سيدي بغيت نمشي نلتحق بالعمل ديالي في السعيديه، زعما في السعادة نعمس. غادي تلتحق في اقرب وقت ممكن. شكرا. تفضل يا سي سعيد. شكرا سيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا خويا ويا بن عمي ويا بن قادي، ماشي غير جي وقول درت مرا. يا زينب يا لاباس؟ لاباس لاباس الحمد لله. صافي وصلنا للغنى. ايوا كنقلب على شي ولد الناس اللي يعاونني على دوير الزمان، ايوا ويهز عليا الحمل. يا ود الترقية يا رئيس القسم. الو bonjour لاله فايزه، اش اخبارك؟ هذا السعيد المراكشي، اي اللي كان عندكم السعيديه. ما نكذبش عليك، انا عجباتني السعيديه وحتى مواليها. قول لي باقي ال projet اللي قلتي لي باش نتعاون معاك فيه ونخدم معاك، الا باقي مستعدة انا راه intéressé. هي مرحبا. الصباح لا هذه غير شي هديه دايزه من هنايا، عرفتي. شوف لا فايزه، دابا نعاود نتصل بك. يلا لا. ويلي زينب هذيك ويلي زين اش تديري اش تديري؟ سعيد جا معاك الفوق، الله يخليك ديما الفوق الفوق يا سعيد، بقى تما، انا غادي نطلع عندك ما تهبطش. ما طلع عنديش، سيري في حالك زينب، سيري في حالك، واش بغيتي تفتحي لي العرض؟ ويلي يا سعيد راني فرحانة وجاراتي فرحانين معايا، انا باغا نفرقع ديال القلب، باغا نعصر عليهم الحامض. واش انت بغيتي تخرجي عليا وتخرجي على خدمتي؟ حاجة جاي عليا مسخوط الوالدين ديال بنتكم، سيروا في حياتكم، سيروا العيالات الله يجزيكم بخير، سيروا سيروا للدار سيروا. راح خايف من العين، يلا العيالات يلا. يسعدي يا جارتي يا ليا، فرحي يا جارتي، سعدي يا جارتي، باركي ليا، سعداتو يا فرحاتو وسرقيا، فرحي يا جارتي. سعيد مالكي مالكي على هادشي؟ فرحانة فرحانة وبزاف هادشي، واش انت بغيتي تديري لنا المشاكل في الخدمة؟ ويلي يا سعيد راني فرحانة بيك، جيبي الحليب والتمر.